مبين، لك مبين. هاي معود. إيه يا اخي، ليش تخليني اسبك واقول عليك انت انسان؟ خليني محترمك. يشغلوني اشغلها، يعرفون من هو الانسان. يلا تمام. امس ينهر فرعون ورسل انسانية. اسمع، احنا نطف الله ميزنا من الكل، فرقنا من الحيوان يوم انطانا بيه عقل، لكن حاسس انه تورط يوم من الحيوان ميزنا، لان ما شايف حيوان يفجر حتى يدخل جنة. راح اقارن بقذارة واعرف بكلامي قذر، ليش اللوم وغصن الاعوج اذا الغلط من الجذر؟ انت عينك ولا تنزل جاي وعى، وهذا نيت الشيخ اللي بيكم واللي يستشرف رايد منه يسد اغنية. شايف حية تلدغ حية، لو ذيب يعض اخوه، لو شايف كلب مرة بيها يعصى حكي ابوه، لو هم شايف الرفيل يسحر روحه يم زرافة، او دب قاعد يفتي منه الاولى بالخلافة. شايف اسد يحكم غابة لكن يطيع الذيابة، لو سنجاب ويا ارانب واقف على الغصن سلابة. قارد لما تزوج قاموا يطرد امه برا، لو خروف يذب الصوف يعر وينزع لاجل الشهرة. يا اخي والله اشرف منا، لا عندهم صبة ومسيح، شيعة ولا سنة، بشر احنا بس اتمنى لو الحيوان يعلمنا الطيبة الماتت بانفسنا. يعني شد على الله قابل رب ريتك تحيونا. شيل الساحة والعب واقع عالم صرت احسه تار، قتل ويتلو التهب حارب واحتباس حراري. صرنا اكثر من اوروبا في العصور الوسطى، وطالما العقول زبالة اخذ النظافة من البطة. صيتي عالي لا تنزل اتوعى، وهذه نيتي شيخ البيكم واللي يستنكف اطلب مني يسد اغنية. خل اكمل عن طبعهم، قارن بطبع الانسان حتى نعرف بالنهاية بينا من هو الحيوان. احنا القتل عندنا لعبة قاع انترست بمدافن، كل شوية نزفها ميت صرنا ويلقى زبائن. كم جرح بالطول لكن سطر الحاكي واقع، راجع شعب القدس حاكم تلقى الحاكم شعبه يراجع، شعبه صفق ياهو اللي يطلع قدس حاكم بيده يصنع، بعده يرجع اهتف اطلع عشق الخطا اللي منه ينبع. والله هالعصبية وحقان الدم انتو هم تستاهلوها، بس شو نسوي؟ يلا اسمع. وارض مو مثل غابتهم عادي تنباع بسهولة، وعندنا الدين اصبح تجارة سلعة وعلى الهوى نقوله. والله ما ندافع عليه قد ما ندافع عن المعمم، عندنا فقر الانسانية اكثر من فقر بالدم. يمنا المرأة بلا حق حوا صرت احسها زينة، فرق بالجنس والمذهب رغم ان كنا من نفس الطينة. احسب كم خطية عندنا او كم غلطة عندنا صار، يا اخي زحمة احسها عيب لو حيوان وياها تقارن. عندهم فارق الوحيد فرق الاسيا وافريقيا، هذا سئلك وبصراحة من هو الحيوان الحقيقي؟ ها؟ اعتقد عرفت من هو الحيوان. هل شاهدتم ذئبا في البراري يأكل أخاه؟ هل شاهدتم يوما كلبا عض يدا ترعاه؟ هل شاهدتم فيلا يكذب يسرق يشهد زورا ينكر حقا يفشي سرا يمشي برا؟